أنا ما بتعوضش، والزمن كل يوم بيثبت ده لأي حد خسرني أو معرفش يحتفظ بيا بوجودي في حياته. أنا ما بتعوضش، ده مش غرور ولا نرجسية ولا شكر في نفسي وفي صفاتي وقد إيه أنا حلوة وجميلة، لأ أنا إنسانة عادية جدا مليانة عيوب، ومنها عيوب صعبة حرفيا لا تطاق. بس أنا عندي إخلاص وقلبي صادق نادر لما تلاقيهم في حد، صادقة في أي إحساس بحسه، أي مشاعر بتوصل اللي قدامي من حب وتقدير واحترام بتكون من جوه قلبي. كل حاجة بعملها في حياتي بعملها من قلبي قوي، بعملها وأنا حاسة ومؤمنة بيها. أي حد بحبه بيبقى جزء مني ومن روحي، وبديله من قلبي حب واحتواء وحنان يكفي العالم كله. بس برضو زي ما بحب قوي، لما بقفل من حد بقفل قوي، بقفل بنفس درجة حبي، ولما بقرر أبعد ببعد حتى لو هدوس على قلبي. مش بتلون ولا بحور ولا بمثل عشان أبسط حد، ولا بزيف مشاعري عشان أرضي حد، ولا نافق عشان أوصل لحاجة، لأ هي دي أنا ما بتعوضش، أنا العوض.